اوكي، السلام عليكم. معنا النهارده يونت 9. العنوان بتاعه A Good Education، التعليم الجيد. Lesson 1. طيب احنا قبل لما نتكلم هنبص كده على البيج ونعرف الاوبجكتيفز بتاعت اليونت ده. احنا النهارده هنقرا text about Charlotte Bronte and her novel، والقصة بتاعتها جين اير. برضو عايز من ولادي يكتبوا سامري، ملخص لقصة جين اير اللي هنقراها. عندنا listening، اوكي، وعندنا كمان هنتكلم عن agreeing and disagreeing. لما اكون موافق على حاجة او اكون مش موافق على حاجة، يا ترى هقول ايه؟ يعني في حد اقترح عليك اقتراح او عرض عليك عرض، يا ترى لما تيجي توافق تقول ايه؟ I agree ولا I disagree ولا هتقول ايه بالظبط؟ طيب عندنا برضو هنتكلم عن الباست سامبل في الباسيف، زمن الماضي البسيط، ازاي نحولها من اكتف لباسيف، مبني المجهول. وهنتكلم عن الباست سامبل والباست بيرفكت. وهنتكلم كمان communication supporting your opinion، انك تتكلم او تدعم الرأي بتاعك باسباب. اللايف سكيلز بتاعك different ways of learning، طرق التعليم المختلفة. طيب احنا عندنا هنا جين اير، اوكي، دي القصة بتاعت شارلوت برونتي. لو في حد يعرف مين هي شارلوت برونتي، هي طبعا famous writer، هي كاتبة شهيرة جدا. هي was an English novelist، هي روائية إنجليزية شهيرة جدا. The oldest of three sisters، هي أكبر ثلاث اخوات. her sister Emily and Anne were also poets، هم شعراء and novelist وكتاب. هي كتبت القصة بتاعت جين اير دي. طيب اللي عايز معلومات اكتر عن شارلوت برونتي ممكن يكتبها على جوجل، محرك البحث جوجل، وممكن يخش يجيب معلومات مهمة جدا جدا عنها، لان هي فعلا كاتبة مهمة. طيب تعالى قبل ما نبدأ الكتابة، في عندي هنا سؤالين مهمين قوي. هنا بيقول لك before you start، قبل ما تبدأ الدرس بتاعك عايزين نسأل السؤال ده، أو عايزينك تفكر في الإجابات دي. For different reasons، لأسباب مختلفة. We might live with other families، ممكن نعيش مع other families، ممكن نعيش مع عائلات مختلفة. يعني for different reasons، لأسباب كتيرة جدا. We might live، احتمال ان احنا نعيش with other. طبعا احنا عارفين ان كلمة other معناها الاخر، يعني احنا قبل كده كنا اتكلمنا عن الفرق بين other اللي هي other و another، وقلنا ان كلمة another يجي بعدها مفرد، انما other يجي بعدها جمع. فاقول مثلا other boys، انما another بقول another يجي بعدها مفرد. فبقول هنا for different reasons، اوكي، لاسباب مختلفه. خلي بالكم ان different دي الادجكتيف، يعني different مختلف. جميل. reasons لاسباب. we might live، احتمال ان احنا نعيش مع other families، مع عائلات مختلفه. can you think of some of these reasons؟ ممكن تفكر في بعض تلك الاسباب. يعني وانت قاعد كده، يا ترى ايه اللي يخليك تسيب عيلتك وتعيش مع عيله تانيه؟ ايه الاسباب اللي ممكن تسيب عيلتك، يعني تسيب والدك ووالدتك واخواتك وعمامك وخلانك وتعيش مع ناس تانية خالص، او انك تسيب والدك ووالدتك وتروح تعيش مع خلانك على طول او مع عمامك؟ يا ترى ايه السبب اللي يحصل؟ نفكر كده. لا، عايز سبب او اتنين بس، ممكن تكتبهم لي في تعليق. Do you think it would be easy to live in a house with another family؟ طيب هل تعتقد ان it's easy يعني ده سهل انك تعيش في بيت مع another family؟ طبعا احنا هنا فرقنا بين كلمة another families و another family. يبقى كلمة other فوق في السؤال اللي فوق خالص، other اجى بعدها plural، ممتازين، اجى بعدها جمع. اما another اجى بعدها مفرد، يبقى another family انما other families. اذا هنا فرقنا. نكتب كده يا اولاد بسرعه كده في النوت بوك اللي جنبنا الفرق بين another و other. another اجى بعدها مفرد زي another family، اما other اجى بعدها plural اللي هو اجى بعدها جمع، فقلنا other families. جميل. طيب هنا بقى نخش على reading. بيقول لك you are going to read a summary، يعني مش هنقرا القصه كلها، لا ده احنا هنقرا ملخص of the book Jane Eyre.
هنقرأ قصة جين اير باي تشارلوت برونتي عن طريق الكاتبة والنوفلست الشهيرة جدا تشارلوت برونتي. What do you know about Charlotte Bronte؟ زي ما قلنا قبل كده، تعرف ايه عن تشارلوت برونتي؟ قلنا ان هي very famous English novelist، هي كاتبة شهيرة جدا جدا جدا، وعاوزين نعرف بعض الاعمال زي مثلا هل هي يعني انا اعرف ان هي worked as a teacher، يعني هي اشتغلت كمدرسة، اوكي، اند governess، وكانت مربيه خاصه. شارلوت برونتي تو اذر نوفلز، كان لها قصتين تانيين، لكن جين اير دي was her most famous، كانت اشهر يعني من اشهر الروايات بتاعتها and has been made into many films، وتحولت الى كتير جدا من الافلام. دي معلومات عن شارلوت برونتي. طيب هنا بقى read the summary of Jane Eyre quickly، هنقرا دلوقتي مع بعض التكست. تمام. which phrases best explain why the story is about. يا ترى عايز اعرف ليه او عايز اعرف بالظبط انهي عباره من دول ملائمه قوي للقصه. هنبدا بقى دلوقتي نقرا مع بعض القصه. اوكي، معانا طبعا في بعض الفوكاب مكتوبه بالازرق اهي. تمام. جين اير شارلوت برونتي. نبدا بقى حته حته كده ونبدا نقرا. بسم الله الرحمن الرحيم. Jane Eyre. Charlotte Bronte was born in England 1816. هي was born اتولدت أو ولدت in England. هنحط بس خط على كلمة was born دي. was دي اللي هي verb to be، و born هو التصريف الثالث، يبقى ولدت. ولدت، مش هي اللي ولدت نفسها، هي ولدت. أعتقد الجملة دي passive past simple. England in 1816. She and her two sisters، هي واتنين اخواتها all become famous authors. معلومات عنها، هي واخواتها كانوا authors، كتاب مشهورين جدا. قال لك تشارلوت برونتي's most famous book، اشهر كتاب ليها is Jane Eyre. It was written، هنحط خط تاني على it was written. يا ترى الزمن ايه ده بقى؟ ايه هو الزمن اللي فيه عندي was والفعل في التصريف الثالث؟ ما هي write wrote written. اذا written ده هو ال past participle في الverb write. يعني هي written دي it was written. written ده هو ال past participle من الverb written. اوكي، طب جميل جدا. اوكي. جين اير was an، هنبدا بقى القصه بقى، ملخص القصه بتاعت جين اير. جين اير was an orphan. ها، انا عايز بقى حد من المحترم اللي قاعد قدامي يقول لي يعني ايه كلمه orphan. ها، orphan يعني ايه يا اولاد؟ ها، ايوه ممتازين. orphan يتيم. fatherless or motherless. orphan who lived with her cousins، اللي بتعيش with her cousins and her wealthy aunt، مع أبناء عمومتها and و her wealthy aunt، مع عمتها الغنية. طبعا احنا عارفين كلمة wealth، وقبل كده خدنا كلمة مهمة قوي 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 قوي، هي wealth is better than health. ولا health is ايوه كده صح، صححوا لي الدنيا. فعلا احنا قلنا ان health الصحه is better than، هي افضل من الwealth. اذا كلمه wealth تمام اللي هي wealth معناها الثروه. حطيت لها واي بقت wealthy، ثري غني. يبقى هي عايشه مع her wealthy aunt، مع عمتها الغنيه. Mrs. Reed. The family، العيلة دي was unkind. العيلة unkind. اليو ان دي في الأول اسمها ايه؟ prefix. ممتازين. أنا بستخدم البرفكسز والسفكسز عشان أزود الحصيلة اللغوية بتاعتي. عندي كلمة kind معناها نوع، لا هنا معناها طيب. ما هي الكلمة عندنا في الإنجليش لها أكتر من معنى. يبقى the family العيلة was unkind، ما كانتش طيبة. unkind ما كانتش طيبة. and they didn't want Jane to live with them، وما كانوش عايزين جين تعيش معاهم. Jane was sent، حطوا لي خط تحتها بقى. Jane was sent away to school. لا ركز بقى معايا في الحتة دي، ركز يا ولاد، شوف معايا الجملة دي كويس كده. Jane was sent away to school.
حط خط تحتها، انقلها في النوت بوك. الجملة دي Jane was sent away to school. أول حاجة حددوا لي الفاعل. الفاعل فين في الجملة؟ جين؟ لا، مفيش فاعل في الجملة. جين هنا المفعول. جين أرسلت، إذا الجملة مفيش فيها فاعل. طب حددوا لي الفيرب؟ في was sent. فين بقى القاعدة اللي بتتكون من was؟ ما هي was دي verb to be، والsent هو الباست participle التصريف الثالث من send. يبقى Jane was sent away، أبعدت أو أرسلت بعيدا to school. زمن إيه بقى؟ اللي هيقول لي عليه يبقى شاطر. عندي verb to be، عندي بدأت بالobject، بدأت بالمفعول اللي هو Jane، وجبت بعد كده verb to be اللي هي was، وبعد كده جبت الفعل في التصريف الثالث. مفعول verb to be تصريف ثالث، أو زي ما بنقول بقى object plus verb to be اللي هي was plus past participle passive. فعلا يبقى ده الباست سيمبل passive، ده الماضي البسيط passive مبني المجهول. Jane was sent، انا مش عارف مين اللي ارسلها، لم يذكر في الجمله. اذا بما ان الفاعل انا ما لقيتوش في الجمله، والجمله بادئه بالمفعول وعندي verb to be وتصريف ثالث، اذا الجمله دي passive. طب نكمل يا ولاد. Jane was happy to go to Lowood School. جين كانت سعيدة إن هي هتروح للمدرسة لوود. But the owner، المالك بتاع المدرسة، صاحب المدرسة، the owner، شيل لي بقى الإي آر، بقت كلمة إيه؟ own. تمام، own معناها يمتلك، وowner هو معناها المالك. Mr. Brockhurst was very cruel. كان راجل قاسي جدا. was very cruel. طب very cruel دي مساوية أو قريبة من unkind؟ unkind. So عشان كده the students lived unhappy lives. عشان كده students الطلبة بيعيشوا unhappy، بيعيشوا غير سعداء. طيب finally cruel Mr. Brockhurst was told to leave the school. 6 years later، بعد 6 سنين، Jane became a teacher. أصبحت مدرسة at a Lowood school. After 2 years، بعد سنتين، Jane decided to apply for a job. قررت إن هي apply for تقدم على وظيفة as a governess. Okay، يعني إيه governess؟ يعني إيه govern؟ governor، government، governmental. Okay، governess مربية خاصة. governess were often employed. لا ده الكلام ده جامد قوي. governesses المربيات were often employed. طب شيل often كده، هنخلينا governess were often employed. المربيات بتتوظف by rich families، عن طريق العائلات الغنية. طب انا احط لي خط بقى تاني بقى على الجملة دي. governesses were often employed. المربيات بتوظف. انا هنا بدأت بايه؟ بالgovernesses، بدأت بالobject، بدأت بالمفعول. هو مين اللي بيوظف؟ الريتش فاميلز، العائلات الغنية. بتوظف مين؟ الgovernesses، المربيات. أنا بدأت بقى بالمربيات توظف بواسطة العائلات الغنية. إذا الجملة هنا باسيف. الجملة هنا باسيف مبني للمجهول. مبني للمجهول. عرفت منين؟ governesses ده الأوبجكت، وبعد كده where was where ده هو verb to be، وبعد كده employed ده التصريف الثالث من employ. باي بواسطة rich families. لو قلت لك حدد لي هنا السبجكت الفاعل، هتقول لي الفاعل في الجملة دي هي rich families، وهتقول لي هنا الفيرب بتاع employ اتحول إلى employed. اوكي، أو were employed verb to be تصريف ثالث، والمفعول عندي هو governesses أنا بدأت بيه. يبقى governesses were often employed by rich families. الجملة دي passive برضو past simple. إذا لو احنا خرجنا بعد شوية ممكن حد يقول لي هي إيه قاعدة الباسيف في الباست simple؟ كل واحدة يقول لي verb to be plus was aware
plus past participle. الاوبجكت المفعول اللي هو الجفرنسز مثلا، وبعد كده was aware. وطبعا اخدنا ان انا لما يكون عندي الاوبجكت بتاعي بيكون مفرد بجيب was، انما لما يكون المفعول بتاعي جمع بجيب where، ولازم احط الفعل في التصريف الثالث. طيب she started to teach. يا مستر هي start to والمصدر. جميل. A young French girl called Adelaide at a big house called Threnfold Hall. The owner of the house, مالك المنزل, was Mr. Rochester. Jane enjoyed her new job and became friends with Mrs. Fairfax, the kind housekeeper. أصبحت صديقة جدا لمسز فيرفاكس. اوكي دي الهاوس كيبر. one night يعني ايه هاوس كيبر؟ ها هاوس منزل، كيب يحرس، طب اتنين مع بعض هاوس كيبر مديرة المنزل. ممتازين. one night في ليلة من الليالي there was a fire. كان في نار at Thornfield Hall. Jane أنقذت Mr. Rochester from the fire. هي أنقذت الأونر صاحب المنزل. He said هو قال that the fire was started by a servant. إن النار بدأ بواسطة servant. الجملة دي إيه بقى؟ The fire was started. خلاص احنا عرفنا the fire was started by a servant. مين اللي عمل النار؟ السيرفنت الخادم. طب انا بدأت بيها ولا جبتها في الاخر؟ لا جبتها في الاخر. طب انا بدأت بالايه؟ بالذا فاير اللي هو المفعول، وبعد كده جبت فيرب تو بي، وبعد كده جبت الفعل في التصريف الثالث ذا فاير واز ستارتد. يبقى الجمله دي باسيف. باسيف زمانها ايه بقى؟ past simple. ايش عرفك ان هي past؟ لان عندي يا مستر was وجا عندي started الفعل في التصريف الثالث. قول لي كده قاعده الباسيف: مفعول فيرب تو بي تصريف ثالث object be plus past participle. طب في الجمله اللي قدامي دي the fire was started by a servant، حدد لي كده الاوبجكت the fire النار. verb to be was، الباست participle started اوكي by والسبجكت اللي هو السيرفنت. هو نرجع للقصه. he said that the fire النار معناها دفايه برضه يا مستر. فعلا كلمه the fire هي الكلمه عندنا في الانجليش يا اولاد ليها اكتر من معنى. شوف بقى حضرتك المعنى اللي مقصود في التكست عندك. المهم هو بيقول لها the fire was started by a servant. النار بواسطه خادم اسمه جريس. But Grace didn't lose her job. Jane didn't understand, but she thought that there was a secret. هي ما فهمتش تمام، بس هي there was a secret in the house، ان في سر موجود في المنزل. Jane decided to leave. نركز بقى تاني، حط لي خط كده واكتب لي نوت بوك على جنب. افتكر كده ان decide يجي بعدها to والمصدر. يا حبيبي ركز، ما انا عندي في بعض الفيربس يجي بعدها فيرب ونضاف له اي ان جي، وفي فيربس يجي بعدها تو وانفينيتيف، تو والمصدر. طيب هنا بقى احنا بنحط ديسايد وعايزين نقول ان في فيربس بيجي بعدها الاثنين والمعنى ما يختلفش، وفي افعال يجي بعدها تو والمصدر، وفي افعال يجي بعدها فيرب ان جي والمعنى بيختلف. ده حدوته كبيره، بس احنا واحنا بنقرا التكست بنطلع بعض الملحوظات اللي عايزك تاخد بالك منها. زي ديسايد يجي بعدها تو والمصدر، يبقى خلي بالك اول ما الاقي ديسايد اعرف ان يجي بعدها تو والمصدر. جين decide to leave. جين قررت ان هي تغادر Threnfold Hall but she couldn't forget it. لكنها لم تستطع ان هي تنسى. اعتقد احنا قرأنا القصة بتاعت جين اير. اوكي وهنبدأ دلوقتي نشوف بعد ما قرأنا. هو قال لك read the summary، اقرأ الملخص يا باشا. اوكي نقرا الملخص. تمام عايزكم كده بقى which phrase best explain what the story is about. يا ترى اي واحده من الجمل دي explain what the story is about. طيب نقرا كده يا ولاد. the importance of kindness and honesty. the importance أهمية الكايندنس الطيبة
and honesty والأمانة. The importance of having a lot of money. أهمية إن أنت يبقى معاك فلوس كتيرة جدا. Number B. The importance of working with a rich family. أهمية إنك تشتغل مع ناس أغنياء. يعني مهم قوي إنك تشتغل مع ناس أغنياء. يا ترى القطعة دي أنت شايف إن أنت لازم يكون عندك إيه؟ يعني إيه؟ يعني أنهي واحدة من الفريز دي من الجمل دي explain what the story is about. تمام، فعلا ممتازين. A. The importance of kindness and honesty. أهمية kindness and honesty. أهمية الطيبة. Okay, and honesty والأمانة. ده مهم جدا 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 جدا. اوكي، هنيجي بقى للصفحة اللي بعدها. اوكي، عندنا جزء كده من الكلمات الحلوة قوي اللي طلعناها من القطعة. match the words with the definition. عاوزين نوصل بقى الكلمة بالتعريف بتاعها. نوصل كده يا اولاد كده ونقرا مع بعض. عندي 5 كلمات جمال جدا. كلمة crawl وكلمة governess وكلمة housekeeper وكلمة orphan وكلمة servant. انا عارف ان انا معايا ناس ممتازة. طيب، هي اول واحدة الحمد لله هو حللها. كلمة crawl معناها unkind and hurting others. الشخص الكرول ده شخص قاسي. هو unkind، هو شخص مش طيب. and hurting others، وبيؤذي الآخرين. خلي بالكوا بقى إن أنا عندي another إجا بعدها مفرد. جميل. طب other إجا بعدها جمع. أمال others ما جاش بعدها حاجة. خلاص أهو unkind and hurting others. خلاص، الآخرين. طيب، نيجي بعد كده بقى للكلمة التانية اللي هي governess. يا ترى governess قلنا ان هي مربيه خاصه. يا ترى هتمشي بقى انا هسيبكم فرصه تمام تقروا A B C. خلاص، دي احنا طلعناها بره الموضوع. ايه تختاروا لي؟ ايه بقى؟ نمبر 2 governess مع ايه؟ ها، ممتازين مع ايه؟ انتوا ممتازين خالص. انا استعجلت قوي. A woman who teaches children. سيده بتدرس للاطفال in their home. دي governess، المربيه الخاصه. جميل جدا. طب الهاوس كيبر نمبر 3 ممتازين مع سي. A servant who looks after the whole house. A servant who looks after the whole house. الخادم اللي look after اللي بيعتني بيه المنزل كله. امال الأورفن نمبر 4 تمام. B. A child whose parents are dead. هو الطفل اللي البيرنتس are dead. اوكي، ما عادش قدامنا غير نمبر 5 اللي هو servant مع E. A person who works for people in their house. طيب، هنا نمبر 4 بقى أنا عايز نحل مع بعض. Are these sentences true or false؟ عاوزين نحط بقى في المربع. لا إما الكلام ده true هنحط له T. لو الكلام ده false غلط هنحط له F. Correct the false sentence. بس الجملة الغلط نصحح. Mrs. Reed sent Jane to Thornfall Hall. هل هي ميسيس ريد هي اللي أرسلت جين إلى ثورنفيلد هول؟ هو محلول قال لك الكلام ده فولس غلط. ميسيس ريد sends Jane to Lowood School. إلى مش ثورنفيلد هول إنما هي Lowood School. طيب، نيجي نمبر 2. Mr. Brockhurst owned the school but he was cruel. Mr. Brockhurst هو كان بيمتلك المدرسة but he was cruel. الصح ايه؟ هي اساسا صح يا مستر؟ فعلا هو مستر Brockhurst owns the school but he was cruel. طيب، نيجي بقى نمبر 3. 6 years later بعد مرور 6 سنين Jane was the owner. أصبحت هي المالكة المالكة للوود سكول. هل الكلام ده صح؟ طبعا الكلام ده غلط. اوكي، false. Jane was a teacher. ما كانتش الأونر. She was a teacher. كانت teacher يا أولاد، كانت مدرسة. ما كانتش الأونر. احنا قرينا. Number 4 نقراها مع بعض. Jane taught a girl called Adelida. هل جين علمت بنت اسمها داليدا؟ البنت اللي كانت جين بتعلمها اسمها داليدا. نمبر 4
لا طبعا البنت Jane taught a girl called Adelaide. Adelaide. Okay. Number 5. Okay. Jane Mr. Rochester saved Jane from a fire. هم عكسوا الموضوع اعتقد كده يعني هو مستر روشستر سيفد جين هو اللي انقذ جين من الحريق. لا الكلام ده غلط طبعا، هو العكس يا جماعه. يعني هي جين هي اللي سيفد مستر روشستر. There was يبقى number 5 false برضه. Okay, number 6 there was a secret في سر في Thornful Hall. Okay, في سر اعتقد ان هو في البيت ده. الكلام ده فعلا true. حضرتك بقى لو سمحت اقرا القصه تاني، خش على جوجل وخش اقرا ودور لنا على الموضوع ده وشوف لنا يا ترى هتعرف السر ولا مش هتعرفه، واللي هيعرف السر له مني جايزه كبيره جدا. Number 5. Read these sentence from the summary. Circle the past simple passive verbs. احنا والله غششتكم الليله كلها. Number 1 الباست سيمبل. حد كده قبل ما نبدا نحل الدرس ده وقبل ما نتكلم لو سمحت فكرني بقاعده الباسيف. past simple passive المبني للمجهول في الباست سيمبل. زي ما اقول علي painted the room. علي هو اللي painted the room. فين الاوبجكت؟ the room was painted by علي. مظبوط جدا. طيب تعالوا بقى الجمل دي هنشوف لو هي باسيف. لو سمحت حدد لي السيركل، اعمل لي دايره على الباست سيمبل باسيف فيربس. الافعال انا عايز الافعال. فيرب تو بي تصريف ثالث. زي نمبر 1 اول واحده معموله لكم اهي، عمل لك سيركل على فيرب تو بي والباست بارتيسيبل. طب نمبر 2 Mr. Brockhurst was told. ها فين الباست سيمبل باسيف فيربس؟ فين؟ was told. very good. was told. Number 3 governesses المربيات were often employed. were employed. ممتازين جدا. Number 4 يلا شدوا حيلكم. The fire was ما كملش يا مستر. The fire was started by a servant called Grace. هتختاروا ايه؟ فين الباسيف هنا؟ was started. ممتازين جدا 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 جدا. طبعا هنا اللانجوج نوتس بتاعتنا. هنا اللانجوج ريفيو. الباست سيمبل باسيف قال لك to form the past simple passive use verb to be in the past simple form and add the past participle. يبقى عندي verb to be was aware وعندي الverb في الباست participle. زي ما اقول لك Jane Eyre was written كتبت. قصة Jane Eyre was written اتكتبت in 1847. Rich families often employed. governesses هنا الجملة دي active عايز احولها بقى. We use by plus agents when we want to show the doer of the action. أنا ممكن أجيب الدور of the action، أجيب الفاعل بتاع الحدث عن طريق by وأجيبه بعده. يعني زي ما قلت لكم كده علي painted the room. The room was painted by the doer of the verb by علي. Governesses were often employed by rich families. هنا بقى آخر exercise. Complete the sentence with the past simple passive form of the verbs in the box. عايزين بقى نكمل الجمل اللي جاية دي. هي أول واحدة معمولة عندك ask. تشوف كده الأفعال دي. ask اللي يعرف ask يا أولاد يعني إيه ترجم كده معايا. ask يسأل أو يطلب. give يعطي. send يرسل. take تمام يأخذ. وتيتش يعلم. جميل. عايزين نحول الجمل دي إلى باسيف. children from rich families الأطفال اللي من عائلات غنية بيدرس لهم. يعني مش هم اللي بيدرسوا لنفسهم، لا ده في حد بيجي يدرس لهم. يبقى اخترنا ليها teach. يبقى حولها باسيف. بجيب verb to be families جمع. اخترت لها where. والماضي التصريف الثالث او verb 3 من teach taught. طيب number 2 I a lovely big cake on my last birthday. ايه اطلع لكم الافعال تاني. تمام انا اخدت اعطيت يعني حد جاب لي. هتبقى I was given.
a lovely big cake on my last birthday. أنا مش هحل عشان أسيبكم فرصة تحلوا، مش هكتب لكم الحل، هسيبكم مرة تانية تحلوا بإيدكم. The box into the classroom by a few of the boys. The box were taken into the classroom. Number 4. In 19th century في القرن ال19 إنجلترا many children to boarding school were sent or سلم إلى مدرسة داخلية أو مدرسة داخلية. اوكي. We not to help clean the garden outside. ما عادش قدامنا غير we were asked to help. احنا طلب مننا ان احنا clean the garden outside the school. اوكي. هنا انا عايز بس كل واحد يفكر في الاجابات الاسئله دي بعد ما نقرا التكست مره تانية. Why do you think Jane aunt and the cousins were close to her؟ ليه يا ترى جين وابناء عمها كانوا قاسين عليها او ابناء خالها. What does the story tell you about the character of Jane Eyre؟ ايه رأيك في شخصية جين اير الكاركتر بتاعتنا؟ احنا كده خدنا lesson 1 lesson 2 unit 9. ان شاء الله هنكمل الباقي المرة اللي جاية. شكرا جزيلا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.